الكوكسيديا مرض طفيلي خطير يصيب الطيور، يسببه طفيل أحادي الخلية من جنس إيميريا، يهاجم الأمعاء ويسبب نزيف داخلي ونفوق عالي. طفيل إيميريا تيلا الأخطر يهاجم الأعورين ويسبب نزيف شديد ودم في البراز بدينة. طفيل إيميريا نيكاتريكس يستهدف الأمعاء الدقيقة الوسطى، يسبب نزيف داخلي وإسهال مدمم، والطيور تفقد شهيتها وتموت بسرعة خلال أيام. إيميريا أسيرفولينا تصيب الأمعاء الدقيقة العلوية، تسبب بقع بيضاء مميزة وتأخر نمو شديد ونقص امتصاص العناصر الغذائية. إيميريا ماكسيما تستهدف الأمعاء الدقيقة الوسطى والسفلية، تسبب انتفاخ وإسهال مائي وجفاف شديد ونفوق متوسط. أسباب الكوكسيديا هي الفرشة المبللة الرطبة والازدحام الشديد وسوء التهوية والمعارف والمشارب الملوثة والإجهاد الحراري وضعف التطهير يخلق بيئة مثالية للطفل. العلف الملوث بالبراز مصدر عدوى خطير، والطيور تبتلع البويضات مع الغذاء وتبدأ دورة حياة الطفيل داخل الأمعاء فوراً. المياه الملوثة ببراز الطيور المريضة تنشر العدوى بسرعة رهيبة. البويضات تعيش في الماء لأسابيع وكل الطيور معرضة للعدوى الجماعية. فرشة الرطبة الملوثة ببراز ملء بالبويضات. درجة الحرارة والرطوبة تجعل البويضات تتطور وتصبح معدية خلال يومين فقط. الطيور البرية والقوارض تنقل الكوكسيديا من مزرعة لأخرى وتقوم بتلويث العلف والماء بالبويضات. الوقاية بمنع دخولهم للمزرعة نهائيا. العمال والأدوات والأحذية الملوثة تنقل العدوى بين العنابر. تحمل ملايين البويضات. التطهير والبدل الواقية ضرورة قصوى لحماية القطيع. البويضة المعدية ذات طعم حلو مستساغ للدجاج تجذبهم لأكلها بكثرة. غلافها القوي يحميها لشهور. تنتشر مع البراز وتلوث كل شيء. البويضة غير المعدية تتحول لمعدية خلال 24 إلى 48 ساعة في الفرشة الرطبة الدافئة. عملية سبوريليشن تحتاج أكسجين ورطوبة ودفء. عمر 3 أسابيع الأخطر للإصابة. الجهاز المناعي ضعيف والأمعاء تتطور بسرعة. الطفيل يستغل هذه الفترة والنفوق في أعلى معدلاته. فترة الحضانة من 4 إلى 7 أيام بعد ابتلاع البويضات المعدية. الطفيل يتكاثر بسرعة داخل خلايا الأمعاء والأعراض تظهر فجأة. الأعراض المبكرة زي خمول شديد وانتفاش الريش والطيور متجمعة مع بعضها وفقدان شهية وأجنحة متدلية والطيور ترفض الحركة. إسهال شديد مائي أو مدمم حسب نوع الطفيل. براز برتقالي أو بني أو أحمر داكن ومنطقة المجمع ملوثة والطيور تفقد سوائل خطيرة. النزيف الداخلي الحاد يظهر كإسهال دموي غزير، دم أحمر داكن أو بني، والطيور شاحبة وضعيفة وانخفاض الهيموجلوبين وفقر دم. الجفاف الشديد من الإسهال المستمر. الطيور تفقد وزن كبير خلال أيام وعيون غائرة وجلد جاف وهزال واضح. نسبة النفوق من 50 إلى 70% في القطعان غير المعالجة. سلالات اللحم الأخضر تضرراً وخسائر اقتصادية فادحة. المرض يدمر المشروع بأكمله. الطيور الناجية تعاني من تأخر نمو دائم، الوزن أقل 30 إلى 40% من الطبيعي، وسلالات اللحم تخسر قيمتها التسويقية وتحويل العلف سيء جدا. الكوكسيديا تثبط الجهاز المناعي بشدة، تدمر خلايا المناعة في الأمعاء، والطيور عرضة للأمراض البكتيرية الثانوية الخطيرة جدا. الكوكسيديا تمهد لعدوى كلوستريديوم الفتاكة، التهاب الأمعاء النخري، وإسهال بني مائي برائحة كريهة ونفوق مفاجئ. الأعورين منتفخين جدا مملوئين بالدم المتجلط والأنسجة الميتة، شكل يشبه السجوء ولون أحمر داكن، علامة مميزة لأيميريا تيلا. بقع بيضاء مميزة تشبه السلم على الأمعاء الدقيقة العليا، والتهاب شديد وفقدان قدرة الامتصاص وسوء هضم وتحويل غذائي. الأمعاء منتفخة كالبالون مملوءة بسائل برتقالي مخاطي، والجدار رقيق شفاف، والتهاب نزفي واضح وفقدان وظيفة الأمعاء بالكامل. التهاب أمعاء نزفي حاد ونزيف نقطي وبقعي في كل الأمعاء، وتدمير كامل للغشاء المخاطي، وفقدان دم شديد وموت سريع للطائر. التشخيص السريري بيكون إسهال دموي وخمول جماعي ونفوق متزايد، وفحص الفرشة والبراز والتاريخ المرضي كافي للاشتباه. الفحص المجهري للبراز يكشف ملايين البويضات المعدية وتحديد نوع الطفيل بالشكل والحجم واللون. طريقة التعويم أو الطرد المركزي دقيقة وسريعة. صفة تشريحية مميزة لكل نوع. أعورين مدممين وبقع بيضاء وأمعاء منتفخة ونزيف معوي. التشخيص التشريحي نهائي ودقيق. العلاج بالأدوية المضادة للكوكسيديا زي أمبروليوم، سولفاديميدين، تولتازورين فعالة جدا. العلاج المبكر ينقذ القطيع. العلاج الداعم ضروري، فيتامينات خاصة KA ومحاليل إلكترولايتس للجفاف ومستحضرات حديد لفقر الدم وبروتين عالي وبيئة نظيفة دافية. الوقاية بالنظافة الصارمة، غسيل ضغط عالي للعنابر وتطهير بمواد فعالة ضد البويضات وجفاف كامل وفترة فراغ صحي وإزالة كل الفرشة الملوثة. إدارة الفرشة السليمة، فرشة جافة نظيفة، عمق مناسب وتقليب مستمر وامتصاص جيد للرطوبة ومنع تكون البويضات المعدية نهائيا. التحصين باللقاح الحي يوفر مناعة طبيعية قوية، يحتوي على سلالات مضاعفة من الطفيل يتم إعطائه للكتاكيت عمر يوم. أمان الحيوي الصارم بمطهرات عند المداخل، بدل وأحزمة مخصصة لكل عنبر، ومنع الزوار الغرباء وتطهير المعدات والسيارات. برامج الأدوية المدروسة، جرعات محسوبة في أوقات حرجة، وتناوب بين مجموعات دوائية مختلفة، ومنع مقاومة الطفيل لحماية فعالة. الكثافة المثالية تمنع الإجهاد والعدوى.
كل طائر يحتاج مساحة كافية للحركة والراحة، والازدحام يزيد الرطوبة ويسرع انتشار المرض. التهوية الممتازة تقلل الرطوبة ودرجة الحرارة والأمونيا وتمنع تطور البويضات. هواء نقي متجدد يحسن مناعة الطيور ويمنع الأمراض التنفسية. الوقاية من الكوكسيديا استثمار مربح، تجنب نفوق عالي ونمو ممتاز وتحويل علف مثالي وإنتاج عالي الجودة.